السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين المهمات؟ لاباس؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. نبداو بصلاة على نبينا، اللهم صل وبارك على محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. اليوم اختي غنبداو معاكم بطاقة جديده، روتين جديد. نتمنى هذا الروتين يعجبكم. غندير معاكم اليوم لحم الراس بالحمص. ايوا هادشي اللي كاين. بسم الله. هنايا عجنت عجينه، ها هي حطيتها هنايا تخمر. ها هي غادي ديري لها هكا حنتي بالصوصه باش تبقى عاقلة عليها. ايوا الماكينة باقا ما سهرش الله، باقا ما صايبتها ما لا والو. ايوا صافي، هنايا الحيمه تاع الراس ها هي، شرب عليهم بصله. توحشنا لحم الراس هكا مع شوية حمص، كيجي زوين، يجي معلق بحال الكرعين. البصله شردوها رقيقه باش تذوب ويجي الكبيده خاسرة. كاين البنات صافحه الروينه، صافحه ليا واحد الروينه، واحد الروينه ما نقولش ليكم، ولكن الحمد لله دغيا نساليها. يعني تكون صحيحه وبنادم على خير وبخير، خاصك تبداي دغيا. هنايا فطرنا، ما شاركتش معكم فطور، درت واحد الحريشه خاصني نحيدها من تما. عرفتو بقاو دوك الطريفات، الدريه ما بغاتش تنوض تفطر، صافي بقاو ولاد الطريفات تنوض. جات زوينة البنات. انا كنديرها كثيرتي، كنديرها بالسميده البيضاء، كتعجبني بالسميده البيضاء، كنديرها بالسميده البيضاء. هاد السبت عندي مشارجي، جاي مع صابون وعجينه كلشي دقه وحده. كنت انا بعض المرات عجنت اليوم بحال مثلا ما نعجنش يومين، كيبقى ليا الخبز هكا في الثلاجة كنسخنو. البصله خايبة ها نزيدو بحيده ورشوها، تقولوا زوينة، كتبان زوينة ومن الداخل خارجه. ياك السلام، شي حاجة ما بقات مقاده. الدبانه مالها غير تشطح عليا، الحمد لله خرجت الشارجه. كتسبق الغدا ولا لا؟ باقا ما جمعتش. كتسبق الغدا هو الاول قبل الراجل كيبغي يتغدى بكري يخرج، كتسبق الغدا والعجينه عاد ديك الساعة نبدا نجمع على خاطر، خلي داكشي يطيب ونبدا نجمع في الدار. ها اللي درتها نتوما معايا. كنا غتقولوا قهرتينا بالروتين ديال الدار. ايوا واش غنديرو؟ الحمد لله دابا يسهل الله في واحد الخريجه، يا ربي يسهل، دعاو معايا يسهل عليا الله في واحد الخريجه، باغا نمشي عند الوالدة. ايوا على الله يسهل الامور وتقضي الامور ونمشي. توحشت الدار عندنا شحال من كنت مشيت شي عامين دابا تقريبا. وملي كانوا الدراري الصغار كنا كنمشيو، ومن كبروا الدراري الله يستر بقينا كاع كنمشيو بزاف. هكا جات عندي هي وداكشي صافي ما كنمشيش. انا جات عندي هي وجاو عندي خالات خوتي وداكشي، شفتهم خوتي ما بقاش نمشي، ولكن توحشت الدار، توحشت ال village ديالنا، توحشت الدنيا تما. انا حطيت الراس ديال الثومه، حطيت الراس ديال الثومه والبصله، نديرو الربيع حتى هو معايا. هذا الربيع ديال الثلاجة ولا كينفع، واحد ما يديش بزاف، ما يطولش عندك بزاف، سيمانه كاع ما كاملاش صافي تعاودي واحد اخر، كتجيبها قياس، ملي كيطول ما يبقاش زوين. راني كنسجل، بقات نسال. هنايا غندير واحد المعلقة ديال الخرقوم، ها هي على حساب نتوما، على حساب داكشي اللي عندكم. هنا غندير نص معلقه ديال السكينجبير. عطريتين كتكثر بزاف في شي حوايج ما كتجيش زوينة، من شي ماكله ما كتبغيش عطريه بزاف. انا البزار ما كيبغوش الحار بزاف، درت قل من نص معلقه ديال البزار. التحميره واحد المعلقة ديال التحميره. هنا هي الملح على حساب الذوق، كاين اللي ما كيملحش، انا ما كنملحش بزاف. قبل الراجل على ال tension داكشي ما كنملحش بزاف. صافي وندير واحد شوية ديال الزيت حتى اللحم الراس كيكون شوية ميدم. ندير واحد شوية الماء باش يتحرك داكشي. صافي هانتوما البنات، صافي ونحطو يتقلى. كاين اللي كيشد هذا اللحم الراس ملي كيتقلى شوية كيجي يجمع راسو وكتحيديه ديريه في الكراده وقطعيه طريفات صغار بحال شكل التقليه. كاين اللي كيخليه بحال هكا، انا كل مرة كيفاش كندير الصراحة. هو هذا الحمص اللي غندير معاه. صافي هنا غنديرو. انا البنات غنكرس معكم العجينة، خصني كنقاد هاد الاضاءة ديال التليفون عرفتي كيعصبني، الاضاءة عندو عيانه باش داكشي هو هذاك. ايوا بسم الله نبدا غنكرس العجينة. الناس ما حيدتش كاع الحرشه. هانتو البنات الحرشه كتجي فن نفس سميتها البيض، انا بعدا كتعجبني. وكندير بعض المرات كندير ديك الصفراء، كل مرة وشنو، مرة كندير هكا مرة هكا، كله بالنسبة هذه بالنسبة بحال اخرى بالنسبة بحال بجوج الصراحة زوينين. صافي دابا نكرس العجينة. كنفزك العجينة شوية عاد كنرجع عند باش تعاونني، الجهد ما كاينش باش تبقى عندك. شايفه انا شبك دابا شي وحده باش دايرة، هو الجوج خاصو يخرج، يعني خاصني نسيب دغيا خاصني نكمل. شاط ليا الصغيرة، ما بغيتش نديرهم كبار بزاف، صغيرين شوية بين وبين كيجيو حسن. ايوا صافي طلق ليا شوية العجينة ونرجع نكرسها. صافي دابا بعد ما طلقت ليا العجينة غنكرسها، مشيت خليتها تطلق ومشيت غسلت الماعن نقصت منهم. صافي مبقاش ليا فيهم بزاف باش نغسلهم حتى هما ونبدا نجمع في الدار. باقي لي واحد السطيلات ديال الحمام هكا خاصني نغسلهم، هما نغسلهم. كنمشي للحمام داكشي ضروري خاصني ندير لهم شوية جابيلتي تتحكم. ايوا داكشي اللي درتو ها نتوما معايا. كنكرس غير كنت كنكرس فوق الوصلة وليت كنكرسها فوق البوطاجي. ندير لهم شلاضه داك ما باغينهاش. ايوا غنشوف ندير لهم واحد العصير ديال الخيار وحامض، ندير لهم واحد العصير وهذا، وكاين شوية dessert والله يجعل شي بركة. مبغاوش الشلاضه اللي نديرها ليهم. خبزه فوق خبزه هكا صافي باش ما يشدوش ليا المسافة بزاف. البوطاجي على قد الحال. طيب دابا كنتشقال. سمحوا لي البنات على هاد الصداع الجيران على الوليدات داكشي راكم عارفين. خرجت هو الله يهديه شنو داير ليا، غنمشي نسد الباب، ما سد الباب ديال الحديد وحل ليا الباب الاخر، ما فهمتش علاش حل واحد شوية. هاداكشي علاش كتسمع الصداع بزاف. انا غادي نمشي نسدو، ما الا سمحوا لي على الصداع. شي سدو الباب هو الاول. يا صافي البنات، بعد ما ترخى طاب من اللحم شوية درت فيه نص طيبة، صافي درت فيه نص طيبة. غندير فيه دابا حمص مغسول وكلشي حمص، ندير الكيس اللي غيكفيني. هنايا ثلاثة صافي. وديك الساعة بغيت كانت عندكم مطيشه الحك، ديروا معلقه ديال مطيشه الحك، ما كاينش حكوكه كوبا ديال المطيشه. انا حتى كيدخل الطياب تيدخل فيه اللحم، الطياب كيدخل في اللحم عاد كندير مطيشه. الهضرة كتمشي يا البنات. ايوا صافي دابا غندير نزيد شوية ديال الرغوه ونسدو عليه عاوتاني. والخبز راه رميتو في الفران، قبل الحمص باش يلاه يطيب. كنشربوها على حساب الحمص. البنات نطحن معكم هذا العصير، درت فيه بنانه ونص خياره كبيرة، نص كبير ديال الخيار والحامض مركز. صافي غندير فيه هنايا الماء بارد من الثلاجة. الراجل تغدى ومشى، حطيت ليه كلا ومشى ومبغاش العصير، قال لي حطي لي غير الدلاح، هو عزيز عليه الدلاح والسويله، كيحمقوه الدلاح والسويله هما عقلو. وصافي حطيت ليه تغدى مشى بحالاتو. ايوا انا نتغدى انا والبنت، كنا ديك الساعة باقيين ما قادين شي، دابا كنت نوجد غدانا انا والبنت. انت كتحكمي في شحال بغيتي، قيس اللي بغيتي. راه البنات عديت الماكينة كنخيطها بحال الروتوش، ما عرفتش مالها ما كدوزش هي التوب كاملين، كاين شي توب كدوزو شي توب ما كدوزوش، عاد كتعصبني وما عندو شي فكرة يقولها لي عليها. بعض المرات كضرب ليا ضربات بعادي ما عرفتش من ما عرفتش، كاين شي توب كدوزو ليا مزيان وشي توب لا. ايوا لا بديت ليها البرا والو، قديت ليها كانيط والو، قديت لها ال réglage ديالها والو. هادي وعندها الصباط ديالها لتحت، عرفتوا هادي ما عندهاش الطابله، هادي كتحط غير فوق الطابله بحال هكا وكتخدمي عليها. صافي البنات دابا غنحط الغدا، نحط معكم الغدا. شفتي المريقه ديالي كاتره وزوينه، صافي غير انا والبنية دابا كيجي داكشي زوين ومرعرع. سمحوا لي انا شهيتكم. انا في واحد القاعدة ما كنبغيش الروا بزاف تنفصو. الراجل كيبقى يقول لي وحنا شنو خاصك ديري الروا شوية، ماشي ديري ناشف. شتو كيعجبني هكا خاسر هكا بيله خاثره، كيجي بنين زوين. فين الماكينة عندي باقا خدامه باقا تزغرت. كنسد الباب ديال الباكو باش ما هاد العصير البنات كيجي خاطر وكيجي واعر، غنجربوه على حسابي كيجي واعر كيجي فن. بسم الله. جوج كيسان او عمرتو بزاف، بقى واحد شوية ماشي مشكل. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هادي هي غديوتنا، ها هي كتجي المريقه ديالها خاطره وزوينه، وشوية الدلاح وشوية الخوخه مع الشهديه هذيك. ايوا الخبيز ها هو ديال الدار ديال الزرع. ايوا هادشي اللي كاين البنات. واحد ال like وواحد ال commentaire زوين بحالكم، درتو commentaire ودرتو ال like عندكم الاجر، نتوما كديروا الاجر. والله يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم وييسر لكم اموركم يا ربي. ايوا شجعوا اختكم وما تبخلوش عليها. يلا عجبكم هذا الفيديو تفاعلوا معاه، وشكرا. الله يسهل عليكم. السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله.